عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم بدأت الحملة اللي أطلقها السيد محافظ بابل بالتعاون مع الجهات المختصة من الزراعة والبلدية والبيطرة والإخوان بالقوات الأمنية والبيئة وكل الجهات المعنية، مكتب السيد المحافظ، كلهم اليوم متواجدين. بدينا بالحملة هسه الساعة ما يقارب الساعة 3:30 العصر، والإخوان كلهم موجودين، الفريق كله موجود، وبلشنا مثل ما اليوم تحدثنا بالفيديو مالتنا، تحدثنا راح تبدي هذه الحملة في منطقة البكرلي لمدة 3 أيام، بعدها راح إن شاء الله نتوجه لباقي المناطق، كل مناطق محافظة بابل. هاي الحملة راح تستهدف كل الكلاب السائبة الموجودة في محافظة بابل. إن شاء الله يعني نحتاج مرة أخرى نتحدث أنه نحتاج قضية مهمة جدا، أنه الأهالي يتعاونون ويانا ويا الاخوان اللي اصحاب هذه الحمله، راح يتعاونون ويانا بهاي الحمله، باعتبار هذه الحملة مهمة راح ينفذوها الاخوان الجهات المعنية بمنطقة البكرلي. وان شاء الله راح ابقى اني متواصل وياكم لهذه الحملات كلها داخل مركز محافظة بابل. حياكم الله.